عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم معايا اليوم ان شاء الله في فيديو جديد. فيديو ديالنا غيكون واحد لي سيغار اولا بريوات اللي بغيتو كيجيو زوينين بصراحه لذاذ وساهلين وبمكونات اللي هما بسيطه. فنبداو على بركه الله. هنا عندي 500 غرام ديال الصدر ديال الدجاج، انا قطعته على هذا الشكل هذا صغيور يعني ديال التعمار. عندي هنايا شويه ديال الفرماج احمر، يعني غير هزيت كميشه بيديا. عندي هنا بواطه كبيره ديال الشامبينيون مقطعه رقيقه. عندي هنا بواطه ديال الجبن، وعندي كنور ديال الدجاج الا بغيتوه، الا ما بغيتوش بلاش فهو اختياري، والملحه والبزار. فغادي نبداو على بركه الله. غادي ناخذ مقله غادي نوضعوا فيها طريفات ديال الزبده من الاحسن احسن من الزيت. غادي نقطعوا معاهم كنور، يعني نقطعوها ولا نحكوها اللي بغيتو. انا غادي نقطعها هكا طريفات باش تذوب ليا مع الزبده. غادي نضيف شويه ديال الملحه، يعني شويه هانتوما كيف ما كتشوفوا، حيت ضروري اننا خصنا نضيفوا الملحه. غادي نضيف شويه ديال البزار، نزيدو طريف ديال الزبده اخر، وغادي نحركو المكونات ديالنا باش هذا الكنور يذوب. هاد لي سيجار كيجيو زوينين، وخاصه كيعجبوا الوليدات الصغار حيت كيجيو معلكين، يعني ما كيجيوش ناشفين مع الجبن والفرماج. غادي نضيف هذاك الصدر ديال الدجاج ديالي، صافي، وغادي نشحرهم حتى غادي نبقى نقلب فيهم بحال هكا حتى يتشحر ليا هذاك الدجاج ديالي مزيان. هنا من بعد ما تقلى ليا الدجاج ديالي مزيان فغادي نضيف الفطر المعلب اولا الشامبينيون. صافي، وغادي نبقاو نخلطوا المكونات ديالنا مزيان حتى يتشحر لينا هذاك الشامبينيون حتى هو. فمنين يبان لينا الشامبينيون تشحر من الاحسن اننا نحبسو من التحراك بالمغرفه، يعني نبقاو نحركوه غير بحال هكا المقله باش هذاك الماء اللي كيطلق لينا الدجاج يتشحر لينا مزيان ويجيونا البريوات ديالنا ناشفين. صافي، غادي نبقى نحرك بحال هكا كيف ما قلت لكم حتى يتقلى لنا الشامبينيون ديالنا حتى هو. من بعد ما حيدت الحشوه ديالي من فوق البوطه فدافا غادي نضيف ليها الجبن، غادي نخلطوا المكونات ديالنا مزيان. هكا على هاد الشكل هذا، وغادي نضيفو دابا الفرماج. الا عندكم لاسيبوليت فيمكن لكم انكم تضيفوها ليه، اولا لانيت هذيك الورقات ديال البسباس اولا الثوم القصابي، يعني لاسيبوليت ولا لانيت حتى هما كيجيو فيه زوينين. يمكن لكم ديروا اضافات بحال دابا تحكوا الزعتر فوق منه اولا اللي بغيتو،
فداك الشيء كيبقى اختياري، يعني كل واحد وكيفاش كيعجبو. انا غادي نخليهم غير بحال هكا صافي. وكيف ما قلت لكم بالنسبه للملحه فحتى ديروا المكونات ديالكم كاملين وذوقوا وشوفوا الا جاكم مسوس زيدوا. اما مع الفرماج حمر والجبن فضامت البنه وهذاك شويه الملحه فهو كافي. دابا غادي نخلي الحشو ديالي حتى تبرد، وديك الساعه غادي ندوز باش نعمر لي سيجار ديالي، اولا يمكن لكم ديروهم على شكل بريوات. هنا من بعد ما خليت لافارس ديالي حتى بردات ليا مزيان، دابا غادي نبدا نديرها في الورقه. غادي نبدا نعمر. كناخذوا الورقه ديالنا وكندهنوها شويه زبيده بحال هكا، زبده ولا زيت، ولكن من الاحسن الزبده صافي. وغادي نبدا نعمر. على هذا الشكل هذا. يمكن لكم انكم ديروهم بريوات اولا يمكن لكم ديروهم سيجار. انا كنفضل هاد الحشوه هادي تجي في السيجار. ماما اديني شايكو صافي كنجمعوهم مزيان على هاد الشكل هذا. كنتو غتقليوهم سدوهم بالدقيق، ما كنتوش غتقليوهم فغير زبيده بحال هكا. انا حيت كندخلهم غير الفران ما كنقليش، يعني اي حاجه كنديرها بحال هكا فاغسي ما كنقليهاش. هانتوما كيف ما كتشوفوا كيجيو زوينين على هذا الشكل هذا صافي. دابا غادي نكمل بنفس الطريقه لا فاغسي ديالي كامل. بالنسبه للورقه فكنديروا الوجه الحرش هو اللي في الداخل والوجه الرطب برا. صافي غادي ندهن عاوتاني بنفس الشكل. مامي الا ما بغيتوش ديروها بالشيته كديروا شويه زيت في يديكم وكديروا الورقه هكا كتجمعوها باش كتيدم كامله. صافي ثاني كنجيبو هاد الورقه هكا، كنجيبو هاد الجوانب هكا ضروري اننا نجمعوهم باش يجيونا مقادين. وكنبقاو ندور زيروا يديكم في الدوره باش كيجيو مقادين وزوينين. صافي هنا عاوتاني زبيده وغادي نسد حيت انا غنديرهم في المجمد فما غنديرش فيهم البيض عفوا. غادي نخليهم غير بالزبده كيف قلت لكم. واللي كان غيقليهم في البلاصه فيمكن ليه اولا غيدخلهم في الفران يمكن ليه يسدهم بالبيض اولا بالدقيق اللي بغا. صافي غادي نكمل بنفس الطريقه الحشوه ديالي كامله حتى نساليها. هنا من بعد ما كملت الطويان ديال لي سيجار ديالي كيف ما كتشوفوا فخرجت ليا 17 سيجاره ديك الحشوه اللي درت، ولكن كبار ماشي صغار. يعني الا بغيتو ديروهم صغيورين غيخرجوا لكم اكثر. كناخذ بلاطو كندير فيه البابي فيلم اليمونتير وكنستفهم فيهم وغنغطيهم عاوتاني وغنوضعهم في المجمد حتى يشدوا ليا في راسهم. عاد باش ديك الساعه غادي نجمعهم في هاد البلاستيكات هادو باش فاش ما يمكنليش نجمعهم دابا باش ما يلصقوش ليا من بعد مع بعضياتهم. كنتمنى ان الفيديو ديال اليوم ينال الاعجاب ديالكم. كنتمنى انكم بعد ما كملت الطويان ديال لي سيجار ديالي فكيجيو على هذا الشكل هذا. خرجوا لي 17 سيجاره ولكن راهم كبار. ها نتوما كيف ما كتشوفوا. نتوما الا بغيتو ديروهم صغار فغيخرجوا لكم اكثر. يعني الحشوه قليله وكتخرج بزاف. كنتمنى ان الفيديو ديال اليوم ينال الاعجاب ديالكم وكنتمنى انكم تجربوا هذه الوصفه حيت الصراحه زوينه بزاف كتجي زوينه. ونتلاقاو ان شاء الله في فيديوهات جداد ووصفات جداد. ما تنسونيش بالتشجيعات ديالكم، ديروا لايك وتبارطاجيو مع الاصدقاء ديالكم.
رمضان